صباح الخير، يعني صباح النور. ماشي عاد فيقت، ولكن المهم فيقت، صيفط عين المدرسه، مشى علينا ال transport، وصلوا عماد. شفتو نشرت شي حاجة الحوايج، ملي كنت كنشري الحوايج البنات الجو سبحان الله مزموت، ما كايناش شي قايله، كاين شو الجو سخون، الحق مغيم الجو فاش سبحان الله كي صبحتو مزيانين. تكون ضربها واحد الصفوره. المهم كتشوفوا la peau ديالي كيفاش hydratée مزيان و la brillance فيها. ضروري واخا ما تكونش قايله ضروري نعملوا l'écran ديال الشمس، ضروري ومؤكد كنعملوها في الوجيوه ديالنا، في اليديدات ديالنا، وفي العنيقه ديالنا، ضروري ضروري. عرفتو ضرباني واحد الصفوره غير تعاودوا عليا دابا هاد الايام، واحد الصفوره ماشي عاديه. شوف صبره صبره. شوفوا المتتبعين ديالي كيطلعوا لي المعنويات، قالت لي اواعدي اش كتقول تينا كتحمق، انا بعدا كنشوفك كنرتاح. شتي انا كيبان لي راسي مع هاد فقر الدم وهاد الصفوره، حق الحق هي واحد الصفوره ماشي عادية. شي دعيوه هيدا من القلب. شوف هي مزيانه، كيبغيك وكيغير عليك مزيان، والراجل اللي يبغيك وما يبغي يبان فيك لا شعره لا حتى شي حاجة، ولكن خصك تكون ديريه عن قناعة. دابا انا باقي ما عاودتكمش، دابا انا عماد كنعرفو شحال هادي، المهم كنعرفو ملي كنت باقا في الشعر، ولكن ماشي ما كانش متقبلني، ما كانش كيتقبلني بالشعر ديما، واخا كنا يعني في شكل انا وياه مدابزه بزاف على داك الشعر، ولكن تفارقنا واحد المدة. في داك ال période انا اقتنعت بالسبنيه، عملتها لراسي، ماشي هو فرض عليا، هو عمرو قال لي عملت السبنيه، ولكن ديك الغيرة الزايدة على داك الشعر وكذا وتصاوب الشعر وتخرج وكذا، فكان ديما كتعملنا مشاكل. et après عملت عن قناعة، واحد النهار نعست فيقت مقتنعة انني نعمل الحجاب، وعملته مع راسي قبل ما ن partager معاكم، وحسيت براسي vraiment مقتنعة به وعملته. يعني عادي اذا قال لك شي حاجة بحال هكذا راه عادي، حاولتي تكون مقتنعة. سؤال جاني بزاف غير باش تكونوا عارفين، انا ما كنعرف حتى شي حاجة في هادشي هذا نهائيا، عرفتو حتى حاجة. انا عماد تكلف كلشي، انا ما عارفاش يعني اصلا تفاعلي معاه ما عارفاش يعني exact، ولكن خصك تمشي عند شي واحد اللي vraiment يعطيك داكشي صحيح اللي غتجمع. هادشي اللي غنقدر نقول لك، ولكن انا غنسقسي لك وشكرا. تسمحوا لي بزاف، عرفتو نقدر نقول لكم انستغرام كامل كلشي كيسقسي على الوليدات، يعني فين غنرجعوا نسبته. المهم نهار اللي رجعوا نسبته نوري لكم داك السيد، انا ديتو المهم 600 درهم ياك عيمان. المهم كاين في سبته، كاين في سبته، كاين في اسبانيا، الحق كاين في واحد المحل في سبته. اذا عندكم شي واحد يدخل نسبته يجيبوا لكم. عند واحد السيد في ال centro، في ال centro بالضبط، واحد السيد كيبيع كراتي، كيبيع ايفونات، كيبيع كلشي. حنا دخلنا على كارطه، عماد تسحرقت له كارطه قديمة ديال اسبانيا، دخلنا جبرتو حتىش ادم شحال موصيني عليه. المهم اذا رجعت هاد السيمانة نصوركم السيد باش اذا كان يقدر يوصلوا لكم من المغرب ويصيفطوا لكم، يصيفطوا لكم. انا زعما خلصت، ولكن اخوتي نتوما خوتي ما نقدرش زعما، فهمتوا؟ انا نعمل الجهد ديالي معاكم.